صحيتو يا الخاوة، فإنني مستبنج كل الاستبناج النووي الاستطلاعي الذي يوجد على الكرة الأرضية بأكملها، حبة من حبة وكرها من كرها. Punaise فإنها لا نومي فإنها نائمة، لأنها جرت كثير اليوم، ولقد ذهبت مباشرة إلى قاعة الغسل. كيفاش نقولوا احنا بالعربية؟ jamais قلت انا، احنا نقولوا salle de bain، قاعة تنظيف، dégraissage هذاك تنظيف سريع. ولقد قضينا وقت جميل جدا عبر المياه ديال ال canal، وفي باريس وضواحيها. فترون المترادفين هذو خلق الله ما يشاء، الروترير روي هاوليك هنا يا سيدي، النوع الجميل جدا هذايا. وهاد الروينار هادي، هاد مدحدحة، شوف مدحدحة الروينار كاع مدحدح voilà. وفيه ال cache-ça يعني باش توسي les cocktails. الله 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 الله. سميرنوف étiquette noire على كل حال، ماشي سميرنوف c'est la vodka، يعني حاجة جميلة ولكن ليس من النوع الرفيع. وفيه يعني Château de Muras، هذا بوردو، يعني c'est du vin، du très bon vin classe. وأنا tranquille بصحتكم، أنا نضرب في l'étiquette noire سميرنوف بلايستي. Voilà donc لاحظت بأن كثير التدخلات غير في محلها. لابد الناس تفهم باللي اولا وقبل كل شيء انا الدين تاعي normal، ما عنديش دين extraterrestre، وبرحمة الوالدين ما نبدلوش. Donc هاد les abrutis جدد هادو اللي جاو، واحد على punaise يقول لك الملائكات ما يدخلوش، جنازة، الكلب جنازة، جنازة هذيك عفسة كيما هكذا. يعني شوفوا c'est malheureux، c'est malheureux. كاين بزاف المرض عندنا، كاين بزاف، وهادو كامل السلفيين هما اللي جابوا لنا هاد التمسخير هذا. وانا نقول لكم يا خاوتي، دوك ولا vraiment نتوما حاسبين روحكم من دين الاسلام réellement. انا مانيش من دين الاسلام ديالكم، والله انا عندي دين الاسلام ديالي. تسالوا لي خي ما تسالوليش، مذهب جديد voilà. هو ماشي مذهب، هو دين الاسلام، دين الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، بلا مذهب. ما نديرش مذهب انا، عندي الدين خلاص صلاة الله ما فيهاش مسخرة. Donc هادوك اللي يقول لك par exemple الملائكات ما يدخلوش للدار وين كاين كلب، انا عندي كلب وما نسحقش الملائكات. الملائكات هادو شنو واسي بهم؟ او déjà راسي وراس punaise وما فريتهاش، تحبوا نزيد ندخل الملائكات انا؟ شكون اللي يوكلهم؟ شكون اللي يشربهم؟ ما نسحقهمش يدخلوا كاع، انا ما نحبش يجيو كاع. اديوهم يا اديوهم، هاولي قدام ربي وعبادو. انا اتكلم مع الله، هاولي يا ربي نحي عليا الملائكات هادو، اعطيهم لهاد الناس هادو اللي voilà. خلاص يا اخي فلك، يا اخي c'est à votre avantage، خذوا الملائكات بعدوني. اديو الملائكات. Le problème, c'est que vous ne croyez même pas ce que vous dites. ها هو المشكل وين راه. والله العظيم ما عندكم لا دين ولا هم يحزنون، عندكم الجياحه absolue. ملائكات يخرجوا parce que الكلب يدخل. الكلب خلقه الشيطان؟ إيه، خلق الله. كيف هذا من جوز ومن هادو كاع؟ c'est كما قال كاع كما قال هذه ابو هريره، نعاودوا ليه، هو اللي كره الكلب. قال لك الرجل ما يصليش كي تجوز المرأة الكلب وما يعرف شنو كانوا. ابو هريرة اللي قالها هذه راه كاينه. هاي روح كيفاش الناس هادو صحاب كما قال يوليو يحترموا الحيوان. إيه بلا حيوان ما تيزيستيش كاع. C'est grâce aux animaux اللي راهم عايشين و c'est grâce aux insectes هذوك اللي حاقرينهم كاع، les insectes هذوك. L'abeille، على بالكم ما كاش l'abeille, c'est fini, on est mort, on est cuit. L'abeille هي اللي راهي عندها دور اكثر من تاع البشر فوق la planète. النحلة جاهلين. Mais alors يعني ما كنتش ضامن بهاد bon نشوفها بكري مانيا تهضروا منا العجوز جنون ومنا ومليه وملايكات ومنا. Bon, c'était juste comme ça, mais aller jusqu'à dire des bêtises pareilles. التهاو بنفوسكم، juste un truc، التهاو بنفوسكم، هذاك ما كان، c'est tout. اما انا سعيد، بينازا سعيدة، parce que كي نشوفها كون ماشي سعيدة لن أتكلم، لن آتي بها، نخليها وين راهي وين كانت. Voilà, donc التهاو بنفوسكم، التهاو ولا الكلمة نجوز، التهاو نتوما ب la propreté تاعكم. ماذا بيا جوزهم كيما ما واحد قال لي هكذا، انت راك مدقلص دوكا تكون جوزو عليك معمر فايح كاع بالعرق، تهضر على punaise. Punaise والله elle est plus propre que certains humains. والله العظيم غير elle est plus propre que certains humains. Je la laisse jamais, يعني maximum 2 jours elle prend un bain. Bon, je mets pas de savon, bien sûr, un pH neutre. اليوم غسلتها ب savon de Marseille, mais elle est tout le temps propre, propre. وتعرف و quand il faut sortir تبين العباد ما عندهمش الدرجة هذه تاع punaise وتجيو تضربوا عليا انا. Donc قدام ربي عبادو ولا دينكم هذا تاع التمسخير هذايا قرديوه. انا مانيش منكم، انا بدلت مانيش من دينكم. Voilà, c'est tout، ما رانيش من دينكم وخلاص. الدين تاعكم انايا راني خارج منه، ها قدام ربي، خلينا نقول فيه قدام ربي. يلا راني ضد هادو الدين تاعهم هذا. لا لا، انا الدين ديالي دين الاسلام اللي فيه القران عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم والتحديد قياس. Voilà، راني نهضر مع ربي وراني فاهم فيكم يعني باللي نتوما راكم والو، vous n'êtes absolument rien. Je parle à Dieu. صح، راني نقول له قتلو، راني قتلو، خممتها، mais دوك راني نقولها له قدامكم pour information. Voilà، راني بلغت. Voilà، التهاو برواحتكم بركا وما تدخلوا في شؤون الداخلية تاع الناس. لا غير sérieux، التهاو comportement تاعكم تاع زوافره، تاع ناس اللي ما عندهاش اخلاق. حشموا حشموا وبركا ما تهضروا بالدين، بركا وما تهضروا بالدين. رغم كل هذا وهذا كله أسنتشو. الحمد لله، والله غير متعة. دوك نزيد كاس، هاي والله غتزيد واحد. اليوم شرب زوج، هاي نفحتني نفحتني، عجبتني السميرنا. للابد. تحيا الجزائر والاستبلاه تاعها.